بسم الله الرحمن الرحيم. يسر موقع إسلامي أن يقدم لكم هذه المادة. الحمد لله. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونستهديك ونثني عليك الخير كله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد ربنا حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك ربنا لا نحصي ثناء عليك، أنت ربنا كما أثنيت على نفسك. ونشهد أن لا إله إلا أنت. سبحانك ربنا أنت الأحد لا شريك لك. سبحانك ربنا أنت الفرد لا ند لك. سبحانك ربنا ما أعظمك. سبحانك ربنا ما أكرمك. سبحانك ربنا ما أعدلك. سبحانك ربنا ما أرحمك. سبحانك ربنا ما أحلمك، ما عبدناك حق عبادتك. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبدك ورسولك وصفيك من خلقك وحبيبك، شكر نعمتك، حقق عبادتك، بلغ رسالتك ونصح خليقتك، فاللهم صل عليه. اللهم صل عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار، وارض اللهم عن جميع من دعا بدعوته واهتدى بهديه واقتفى أثره ما تعاقب الليل والنهار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهو القائل سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم احشرنا في زمرة الفائزين. أما بعد، ما من أحد إخوة الإيمان والإسلام من الناس إلا وألمت به ظروف تجعله في حاجة إلى إخوانه. قد تكون هذه الحاجة مادية وقد تكون معنوية. إن وجد في مجتمع مسلم متماسك وجد العون، وجد المساواة. إن وجد في المجتمع المؤمن الذي يكون فيه المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، تقوى بإخوانه وإن كان ضعيفا بنفسه. المؤمن قوي بأخيه ضعيف بنفسه. قد يبتلى المؤمن، والابتلاء من سنن الله عز وجل في الخلق. حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. لا بد أن يبتلى المؤمن، لا بد أن يبتلى المؤمن بحسب ما عنده من إيمان. يبتلى المؤمن بقدر إيمانه. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه قال: قلت يا رسول الله صلى الله على الحبيب، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. قال صلى الله عليه وسلم: فيبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه. أتقى الناس، أكثر الناس تقوى الأنبياء، لذلك فهم أكثر الناس بلاء. وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه. فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة. الابتلاء مطهرة يطهر العبد من الذنوب. قد يبتلى المؤمن بقلة اليد، وقد يبتلى بكثرتها. قد يأتي الابتلاء من باب الإنعام، وقد يأتي من باب الإنقام. كم من عبد لا ينصلح حاله إلا بالفقر، ولو اغتنى لفسد حاله. وكم من عبد لا ينصلح حاله إلا بالغنى، ولو افتقر لفسد حاله. المؤمن الحق مش ما تغنوا عن البلاء في المال، في العرض، في أي مجال من مجالات الابتلاء.
فالح رابح. المؤمن الحق أيا كان نوع البلاء يربح. قال صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك إلا للمؤمن. ليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. وتجي غشين الجن إلا المؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. حديث عند الإمام مسلم في صحيحه. من الابتلاء بقلة اليد، أن يفتقر الإنسان، أن يحتاج إلى المال. تحدث للعبد أمور طارئة تجعله في حاجة إلى المال، فلا يجد مخرجا إلا الاقتراض. تقع المشكل يهم به الأمر ويتفشن تواثي الذي يعذر خيف بس المؤمن ليتجاوز المحنة ويتجاوز البلاء. والناس إما مقرض وإما مقترض. يذاني شيء يعطر الناس مش أكثر منه. في المجتمع المسلم طبعا، المجتمع المسلم المتماسك، ليس في المجتمعات التي يقال عنها أنها مسلمة ويرمى المحتاجون إلى الأبناك الربوي. وبما أن الشريعة الإسلامية شريعة شاملة متكاملة في سن الأحكام، فهي تراعي كل الجوانب. لا يوجد أحكام في الدين تجلب لجانب الخير وللآخر المضرة، إنما هي أحكام تحفظ أمن الأمة وتصون استقرار المجتمعات واستقامة الناس على الدين. جاءت الشريعة الإسلامية مخاطبة، الشريعة الإسلامية لمسألة الدين، لمسألة مع الوسع، تخاطب الأغنياء وتخاطب الفقراء على حد سواء، تخاطب الغني المقرض وتخاطب المحتاج المقترض. المحتاج المضطر عندما يحل به خطب جلل يجوز له أن يقترض، جائز ما دام مضطرا. عصر الاضطرار جائز زيادة عند الضرورة. ونحن هنا لا نتحدث إخوة الإيمان والإسلام عن القرض الربوي، إذ لا ضرورة تجيزه، وإنما الكلام عن القرض الحسن. أتحضروا مش مسلم أخذت تضرب مبلغ من المال لمدة محدودة دون أن يشترط عليك أداء مبلغ زائد على ما أقرضه إياك. كنت تجيش الشرط تستكشف ديجن الزيادة نهاد غثار من شيار، وعند السداد إذا زدته فلا حرج عليه ما دام لم يشترطه أصالة، ما دام وكيكتي جيد الشرط رمزه. عندما يمتثل شرع الله تعالى تستقيم الحياة، ولكن عندما يتساهل الناس تتعقد الأمور ويقع الناس في المحظور. الغني والفقير أرميوا حكما هو الشرع ربي سبحانه وتعالى سنيفسا على حد سواء. لما لم يحكم شرع الله عز وجل أسهما بشكل كبير في انتشار الربا. الأمة تغاق في الربا، الأمة تغاق في الربا. الآن حتى الغني الذي يريد أن يستثمر أمواله فيما يسمى الأبناك الإسلامية يستغل حاجة الفقير، يستغل حاجة الفقير، يستغل ضعف الفقير، يستنبه بأن الفقير احتاج إلى المال، فهو يقرضه إياه مبتعدا به عن عقود ليست شرعية. تحزز المرابحة إتجن هي بيع مشروع، لكن يجي فيه يتتعرض للمرابحة يجي المبلغ رهيب جدا. يستغل الفقير المحتاج في أن يعقد عقدا مشروعا ثم يعني خسيس كوديت أرجمنا، يستغل ضعفه. إما غاسي يقتل لأنه كمهتم بالعقد الشرعي نيجي خاسي قال سرعة الأبناك الربوية، وهذا ما يحدث اليوم إخوة الإيمان والإسلام.
من جهة المحتاج الإسهام من هنا يبدأ. لا ينبغي أن يستدين المسلم المحتاج من أخيه إلا عند الضرورة القصوى، ليس فقط الاحتياج دواء، إنما الضرورة، الكماليات. ما تغل الإنسان يزمارس الكماليات اللي قوات تضرب يمارس. فبعض الناس يكسي يمارس مش هذيك الكماليات، الأشياء التي إن غابت لا تختل بها الحياة. مروت تحضر الحياة تبقى تقوى، وحتى الحاجيات. وإنما ينبغي أن لا يضطر المؤمن للدين إلا إن كان في أمس الحاجة. وخليت للإنسان يتقماوص من أجل الكماليات، فهذا دليل ومؤشر عن عدم القدرة على الرد على الوفاء بالدين. نعم عليك تغزز ما لقيت النصوص الشرعية الواردة في هذا الباب. قال بأن الدين استثناء، ويخص دير الدين يجل الحالة عنه، يخص دير الاستثناء. والنصوص الشرعية لا تشجع على الدين، بل جاءت محذرة منه. الناس خلافا لتعاليم الشرع يستدينون من أجل الكماليات. غاصتهم بين معليها ما بهذا وقت مليح صالحة لما صنعت من أجله، تؤدي دورها كما ينبغي. إتقاماوس مش هذه صغير جنتم بين أفضل طراز رفيع تكنولوجيا حديثة. والله أعلم بالنية، ما يستفد النية نغني أنه يعزز الديبان يعزز كذا صافي نطفغ الكبر نطفغ الرياء نطفغ العالم النهر. شو سواء في الحالات العادية هذا ليس اضطرارا يقبل به على دين لا يطيق رده وسداده. الآخر يستدين من أجل الترفيه، كون عام يخصص الذي سفر، كون عام يخصص يبدر الوجه، عام ظروفه لا تسمح يستدين، وكأن السفر كل عام أمر مقدس ومخالفته إثم عظيم. وفي المقابل الدين معلش هذه قماوس سهل المنال. والآخر يتباهى ونوني قال نش وما أدراك ما نش إن نخرعك فنس قال نش غادي غير مجوكرين وقحدج قد قال يتسجد الله يا ودي خذ ما تريد وأرجع متى تريد. قاش في بجن الإنسان لعمرها سلعة شيء تو يجد من باب الرياء يستخف بأمر الدين. أصلا الدين ما واسج حاجة ريراوها ويبهرج. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحديث عند الإمام مسلم من رواية أبي هريرة رضي الله عنه، يقول عليه الصلاة والسلام انظروا خزاف غير نسوى الدين وخزاتش غير نسى الجنون في الظروف المادية. انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. المؤمن خزار إلى حال من هو دونه عقلا أو مالا ومتاعا يساعد ذلك على شكر النعمة. ولا تعد عيناك، توجيه رباني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. توسقنا سادة قريش قال وتغي مشاكل الفقراء ذو المساكين قال رجل مجلس واحد باش نخزا ماش نضفا ما واش نضفا. التوجيه القرآن وخزاش سنمش. توجيه لرسول الله صلى الله عليه وسلم هو توجيه ممتد إلى أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يطير العبد في نعمة وعافية مستور الحال فيقلب ناظره إلى من هو أعلى منه ويتجاسر على الديون ليبلغ مطمحه. إذا عن خماوس باش ندير شنو نجلس علينا أن نخشى الدين يتخسن بذ الدين ما وصل بذ وأن لا نقترب منه إلا عند الضرورة القصوى. وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن نستعيذ من الدين. النبي صلى الله عليه وسلم قال إني أعوذ بالله من الدين شكتزر الغاس. فهل هذا هدي رسول الله يحكم في دنيا المسلمين؟ لا إخوة الإيمان والإسلام.
حديث عند الإمام النسائي وصححه الشيخ الألباني: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. وذكر في لفظ آخر، في دعاء آخر، في رواية أخرى: غلبة الدين وقهر الرجال. وهذا ما جعل سيدنا عمر رضي الله عنه يقول محذرا، كما ورد ذلك عند الإمام مالك في الموطأ: إياكم والدين. تحذير، صيغة تحذير. إياكم والدين فإن أوله هم وآخره حرب. كم من العلاقات أفسدت، وكم من صلات الأرحام أفسدت، وكم من مشاكل كبيرة انتهى بها الأمر إلى القضاء وإلى المحاكم سببها التساهل في الدين. بل ورد على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم التحذير الشديد من التجاسر على الديون. روى الإمام النسائي في حديث حسنه الشيخ الألباني عن محمد بن جحش رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع رأسه إلى السماء. توقمنا النبي صلى الله عليه وسلم يرفع النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء، ثم وضع راحته على جبهته، ثم قال: سبحان الله، ماذا نزل من التشديد؟ ماذا نزل من التشديد؟ إنش نسقان البث. فلما كان من الغد سألته: يا رسول الله، ما هذا التشديد الذي تنزل من تقدير النظر؟ فقال: والذي نفسي بيده، لو أن رجلا قتل في سبيل الله، مجاهد يجاهد في سبيل الله، ثم أحيي ثم قتل ثم أحيي ثم قتل وعليه دين، ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. مجاهد في سبيل الله، من يسيك كوني أزمنق ومقاراش نش غادي يخص قدر حطات يضمن بالله انت ذي يعيش الريان، ومن يقوى حديث السالة، ويذكر ذلك في إطار الرياء تمريد الدعاء. وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دين. الشهيد موعود بالجنة، وكذلك المؤمن الذي مات على الإيمان موعود بالجنة. الشهيد له مكانة عظيمة عند الله عز وجل، ورغم ذلك الوعد لا يسقط عنه الدين. وعند الجمع بين الأحاديث الواردة في هذا الباب، المقصود من استخف بأمر الدين، من استخف بأمر حقوق الناس وأقبل على الاقتراض وليس بنيته الوفاء، يعترض ويحذي الشر وجهه مضطر، يعترض وغصب النية ديار. أما من اضطر ونوى صادقا الوفاء، غصب الاضطرار يضرب وغاس النية ديار وذي يلتزم بأداء الدين، لكن توفي قبل ذلك. عمه عفو الله تعالى. قال صلى الله عليه وسلم، والحديث عند الإمام البخاري في صحيح: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه. يعني يسر الله عز وجل أمره ومكنه من الآداء، أو هيأ له من يؤدي عنه دينه، أو تجاوز عنه يوم القيامة بما يرضاه أصحاب الدين. ولكن وانيتي تضطر للدين يتوفق بر، لكن تتغينوا إنوا ذيار. ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. الذي يتطلع يضيعه الله، لأنه نوى تضييع أموال الناس وانتهاك حقوق الناس، وليس في نيته أن أذيار أجرين يوذن غاسبو ذي النية ذي يوذن تعيش نغاسس الطريقة هذيك خو هذيك سيديك خونا هذيك سيديك جيت كي تسني. هو ينوي ذلك
بل وجعل هذه الطريقة مرة الزخاس مرة عسخاس يقى الطريقة يا ثنيتيت كمهنة كوظيفة يتسدف زي التمنية أصلا وظيفة، ولا يستحضر هذا الخطب الجلل المرتبط بالديون الذي يتطلع إلى أمور ترفيهية لا تختل الحياة بدينها لا تختل بها الحياة بغيابها. يقوى مارواس جيش نحاش توي وذيسي حذيش بودي قماوس ومروا يجيش حاش تني ويتوقع والو الأمور تقوى عادي، وهو يعلم علم يقين أنه حسب مداخيله لن يستطيع سداد الدين، ويزم ما يتوارث نسوي ونيتي تخسن الجود ومرة تغنغ الزيت ماركة يخسن الجود خيخ هذا يخاف عليه، هذا ليست له نية السداد ويتمنى وهذيان، ولكن ليس له العزم الكافي في السداد، هذا يريد إتلاف أموال الناس. وفي حديث آخر كما عند الإمام الترمذي في السنن وصححه الشيخ الألباني يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. وأهل العلم على أن النفس محبوسة عن مقامها، إذا كتب للإنسان أن يدخل الجنة لن يدخلها، محبوس عنها، ولا يحكم لها بالنجاة أو الهلاك حتى ينظر في دينه. حتى ينظر في دينه ماذا يشو معوص، فإن ترك وفاء يتوفيج من زيخس غيار الدين عهد إلى غيره إن توفي أن يؤدي عنه فهذا طوبى له. الجميل زخس غيار نيغي الجل ولد الصالح غيار هذا طوبى له، وإلا فليخشى الإنسان على نفسه. اذكروا الله يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، استغفروه يغفر لكم إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير عباده الذين اصطفى. إخوة الإيمان والإسلام، الخطب جلل، لا بد أن يحرص المقترض بنظم ديادر غاسي يجن الحرص الشديد كتابة الدين. الشيطان غزي الله يا ودي ما كي يغقر الدقاء، هذا كلام عاطفي، كلام اقتضاه عرف الناس، لا إخوة الإيمان والإسلام. تيقانغ وجيث تيقانغ كذا، لا بد أن يدون الدين وأن يوثق. وثق الدين لعل الإنسان يقبض سنوى السنمر مغيار، فلا يعلم أحد من أقربائه أن عليه دين، وتسننشا بأنه ليس معص. والنغني وغاسبوا الوثيقة وغاسبوا شنطو وريقتو تبتقاش شو السمين غير قيخ يسمح ودي تسبو ذي التاية قرن نسمع غالا يتقوذ السنين مروا غاك من زي الإثبات شنو نزمع ما كوريج نغان غدي أسنوكشن الشين قرن بابات نغني نغا قرن نغ يتغي ما يمن الإنسان معلق، ما قال أن الدين إسلام يرد، لكن ما تغى المقرض معه وثيقة تثبت أنه ينتعسس السيدني، أو أن الورثة بطبيعة الحال خليت مثل الإنسان ورث تحازن دير شواغ وقرن الناس إلى غير ذلك، هذا في الوثيقة يذني فيؤدون عنه دينه. يقول الله عز وجل: أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين فاكتبوه إلى أجل مسمى فاكتبوه، توجيه إلهي، فاكتبوه دون، واحتملوا واتسبوا الفرصة التدوين، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة وذن شال الوثيقة يتزد الشيك مثلا يتزد شن حاجت لها تتقوم بثمن قاسوان ببثهم وجبهم ببثهم. نعم حضر فلان وفلان وتفغواني تيت كرهان فيؤدى عنه دينه. وفي المقابل جعل الدين من الحقوق المتعلقة بالتركة، أي قبل قسمة التركة بين الورثة تؤدى الديون
مصيبة إخوة الإيمان والإسلام أن يلقى العبد ربه بدين لم يترك له قضاء ولم يترك له ولدا صالحا يؤديه. حقوق العباد خط أحمر، إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. التساهل في هذا الأمر خطر حذرتنا منه الشريعة، والخطر أعظم إخوة الإيمان والإسلام خلي الإنسان يستدين من أجل فعل أمر محرم. تضرب ضحك طنقرت يستدين ما لا يستطيع رده من أجل أمر محرم. بعض الناس عندما يقبل على الزواج يخزغ بعض السفهاء يتقنوران يجمعون بين التبذير وبين هتك الأستار، فيستدين مبلغا لا يستطيع سداده ولو رزق حياتين. جماعة وصدم قرر يمكن مرة يعيش 2 مال، يعيش الحياة 2 مال وهي تاري حسب الظروف الانصغاص، ليصرفه في ليلة واحدة يجمع فيها الناس على الفسق والفجور، يجمعهم على كل ناعق وراقص، يجمعهم على المجون والغناء والكلام الفاحش. هذا أمر خطير إخوة الإيمان والإسلام، ونجده في أمة رسول الله اليوم. ما مش غنعالج الهرشة ونتيت دا حب الاستدانة دون الضرورة. نستحضر هذه الخطورة وهذه النصوص الشرعية حديث الواردة في هذا الباب، ولم نذكر كثيرا منها، ينبغي أن نستحضره نصب أعيننا. ثانيا القناعة، وهي داخلة في الرضا بقضاء الله وقدره. ولو كانت معيشة العبد بسيطة مقلة وهو مستور لا حرج أن يأخذ بالأسباب للتوسع على نفسه، لكن ويزعم شاخه ما وص مع الوصل جبود الحل من أجل التوسعة فقط، ولكن تبقى النفس هي النفس. فنفسشت الإنسان إذا لم تلجم برؤوس تقيد الصرمث ذهبت بك إلى المهالك. النفس تشزع أن تكون فقيرة، والفقر خير من غنى يطغيه، وغنى النفوس هو الكفاف، فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. هي القناعة فاحفظها تعش ملكا ما لم تكن لك إلا راحة البال والبدن. مرض خطير أيها الأحبة، مرض خطير أصيب به كثير من الناس. قلت القناعة وحرصنا على التكاثر والتفاخر والتظاهر. تنافس الناس في الملبس والمشرب والمأكل والمركب، ولن يتسلح أحد بالقناعة إلا إذا زهد في الدنيا الفانية. نغفكر أن هذه الدنيا زائلة هناك تتسلح، لكن عندما ينسى الإنسان المصير وأن هناك دار أخرى آنذاك تفذي زعم خماوس من أجل أنه وتسقنع بالحياة التي قدرها الله عز وجل. قرن الفناء بنا جميعا فلا يبقى العزيز ولا الذليل، فكن راضيا بما قسمه الله عز وجل لك. المؤمن الحق تعيش الاستقرار نفسي، تعيش الطمأنينة، تعيش الأمن، تعيش الأمان بسبب إيمانه. لكن عندما يقبل على الديون بدون اضطرار يجر بذلك على نفسه النكد والخوف وعدم الاستقرار والتوتر النفسي. قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث عند الإمام أحمد في المسند وصححه الشيخ الألباني: لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها. قالوا: وما ذاك يا رسول الله؟ قال: نجوى سقوث ويختنوم زقد ضمن من الأمن بالأمان المرتبط بالإيمان. لأنا سمعي يعني دقني يا رسول الله ميزي غنسقوث يختنغ يا رسول الله. قال: الدين كله هم، ومن الجرائم المجتمعية التي يرتكبها المستخفون بأمر الدين والذين لا يوفون بالسداد، سداد الديون تكمل، هو أنهم يدفعون الأغنياء إلى الامتناع عن الإقراض الحسن. تجيد الأغنياء ويطري حد ما يمشي زي كيشتيش كيشتي تقول نغني شي تقول نغني صافي هو يقيم بوياطر. وامتثالا منهم لأمر الله عز وجل: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. أطرد بس يشنجن أموال كان في شدة الحاجة لكن يسر الله عليه والتفتوا يجي ديار رجلامش. الغني عندما يرى أن المستدين لم يكن في حاجة ملحة إلى المال وأقدم على طلبه ولما تلمسه
تورا يجن واحد يجبو ذي قماوس ويقيت ورميسينا يا ردقرين ويبدا يقارس رجلتي والشاي يبدا يتقصيس كأنه لم يرجعني أنه قعين كارثني غير الناس وزماخ. وهذا يحدث كثيرا في مجتمعات المسلمين. قارج الشاب أغناه الله إنش شخني غاري دي تسشين جنزي فاميلي قاري آذرين مليون تنين قاش بضغط 200,000 قاسق قشتاع ونقش الزيت مش واش عاد الغشاء ما يمي نقيم ذو مثل نحافظ صلة الرحم. إما تضحي سوا قرنش صلة الرحم مني غتضحي شي حاجة موا قرنش قد تروح خزاويش غياضر. هكذا الناس توين تحت النكت ذي الأمر المغالي أنه يدور ديج الأمر عمت به البلوى. خنا صار يحشم يجني قال صادري قال سود ما يفلس قال سوا من مد جمي ذاذر ذي قال سلاق خني غتاغا قرينوش سود مغيظان. فيدور أمر معتاد زعما عادي بنادم يتحغش من جناس ياضر يضحش خني سياطر يصدف فارس الابتسام ما يضحش عن حاله أنه ستاري طرائف. ولكن هذه الطرائف لا تتناسب مع الخطورة التي ذكرناها في الأحاديث الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في التحذير من الدين. ونجد في الحقيقة إخوة الإيمان والإسلام خلينا يوضل الإنسان يمتنع عن الإخراج خدني المحتاج الحقيقي ونحتاج النشان مضطر غاس غات تهجسي العملية غاس مشاكل تنقرن يا زوت نتيفك تضطر هو ذي راح الأضناك الربوية. الفقير وريتي ويا النهار يا ماواسي بشي تضطر يجنغني حديقة ماواس الربا. وهذا إسهام من صاحبنا المتماطل في أداء الدين أو المتنكر لصاحب الدين إسهام منه في تنشيط سوق الربا. نسأل الله السلامة والعافية. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل مرض شفاء ومن كل دين وفاء ومن كل حاجة قضاء. اللهم ارفع الظلم عن المظلومين. اللهم اقسم ظهر من استباح دماء وأعراض وأموال إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم ارحم المنكوبين والجوعى والخائفين والمشردين. اللهم ارحم المشردين وأوي المشردين في هذا الموسم في هذه المواسم الباردة يا رب العالمين. أحد أو أخت لنا تسألكم الدعاء لها بالشفاء وأن يجمع الله بينها وبين زوجها. اللهم اجمع بينها وبين زوجها وبارك لهما في أسرتهما. اللهم ارفع عنها البلاء وعجل لها بالعافية والشفاء. اللهم اشف جميع مرضى المسلمين وعاف كل مبتلى من المسلمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والزنا والربا والزلازل والمحن. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أحوالنا أحوال المسلمين أجمعين. اللهم ارزقنا اتباع سنة سيد المرسلين. اللهم جنبنا معاصي والبدع في الدين. اللهم شفع فينا نبيك الكريم في عرصات يوم القيامة يوم لا تنفع ندامة ولا ينفع مال ولا بن إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم انصر أخواننا المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا وعلى رأسهم قائد البلاد الملك محمد السادس. اللهم أره الحق حقا وارزقه اتباعه وأره الباطل باطلا وارزقه اجتنابه. اللهم أيده ببطانة صالحة ناصحة. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد